كل شيء ما سوى الدين هباء، كل شيء ما سوى الدين هباء. يا رسول الله هل يرضيك أنا إخوة في الله للإسلام قمنا، ننفض اليوم غبار النوم عنا، لا نهاب الموت لا بل نتمنى أن يرانا الله في ساح الفداء، أن يرانا الله في ساح الفداء. يا رسول الله قم فانظر جنودا، لن يكونوا في الوغى إلا أسودا، كرهوا العيش على الأرض عبيدا، ورأوا فيك نعيما لن يبيدا. إنهم بين الورى رمز الفداء.